السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات فورميني بالدارجة، ومع الشرح ديال لاسين 11 و 12 من القصة ديال الأونتيغون. اللي كان أول مرة كيشوف الفيديوهات ديالنا ما ينساش يشارك ويفعل الإشعارات باش يوصلوا كل جديد ديالنا، وما تنساوش تفعلوا باش ديما يوصلكم الجديد. وندوزو للمشهدين 11 و 12. Créon entre stupéfait de voir sa nièce les menottes en main. فكما شفنا في المشهد السابق لي غارد جابوا اونتيغون شدوها من بعد ما كانت حاولت المره الثانيه انها تدفن خوها. فملي دخل كريون تفاجأ بهذا المنظر ملي شاف بنت اختو هي اللي مشدوده. لو غارد lui raconte ce que la fille avait fait. فنقز لو غارد وبدا كيعاود له شنو دارت اونتيغون، بانها ولات حاولت تدفن خوها مره واحده اخرى بيدها، وانها ما هربتش حتى ملي بغاو يشدوها وديكشي كامل. اونتيغون افوس سون كريم. فاونتيغون ما نكرت والو، اعترفت بان ديكشي وقعت بصح. لو روا كونجيدي لي غارد اي لي مي او سكري. فهو دار فيهم وقال لهم ما يتلاقاو حتى شي واحد ويبقاو في واحد البلاصه مخبيه يتسناو حتى يقول لهم التعليمات شنو يديروا. كريون espère étouffer l'affaire en faisant disparaître les gardes. فمني دخل كريون مع اونتيغون وبقاو بوحدهم قال له يلا دابا نوض طلع لبيتك وبحال حتى شي حاجه ما وقعت. هو يغبر ديك لي غارد وكاع الناس اللي ساقوا الخبر وكأن شيئا لم يكن. مي اونتيغون لوي انونس كيل ريكومونسرا. فمني قال لها طلع، هي فاطمه طلع البيت مشات كاع تخرج باش تعاود تدفن خوها. هو دار فيها اش كديري، قالت له انا غنعاود حتى ندفن خويا، سيكون مصمم ما عرف شنو باغا ندير. لو روا سيفورس دو غاردي سون سون فروا. فامام هاد التعنت ديالها هو كان كيحاول ما امكن انه ما يتعصبش. كوم لا في سوبستين دون سا فولونتي دونتيري سون فرير. فبما انها هي بقات معانده ومصره على انها تدفن خوها، il va user d'un autre argument, c'est que ces rites d'enterrement ne signifient rien. فبما انها تعنتت هو يبدا يستعمل الحجج اللي يحاول يقنعهم بها. واكبر حجه واول حجه حاول يعني يعطيها مع البدايه هي ان هاد لونتيرمون ولا هاد الدفن اللي هي مكبره به حتى لهاد الدرجه، وكتقول خصها ضروري خوها يتدفن عاد باش الروح يعني تسكن في امان وبطمانينه. عير زعما هاد ما عندهم حتى شي معنى، وان سواء كان مدفون ولا ما مدفونش بو امبورت، يعني ماشي هذا هو المهم، وان كاينه اشياء اخرى اهم، وان هادشي كامل زعما غير خضره فوق طعام. فحاول يبخس من هذا الامر اللي كانت باغا هي مكبره منه حتى لهاد الدرجه ان خوها ما تدفنش. Antigone convient alors que son acte privé de sens est la manifestation de sa liberté. فواخا هكاك قالت له انا حره، بغيت ندفن خويا، بغيت نشوفه مدفون، ما بغيتوش يبقى مليح. يعني انا حره ندير هذا التصرف. الا كنت انت يا اوبليجي اون طونك شيف ديتا تخليه، واخا انت كتشوف بان تدفنو ولا ما تدفنوش بو امبورت، ولكن انت مقيد بهذا الشيء ديال الحكم. انا لا، انا حره، بغيت ندفن خويا. Après, Créon qui veut sauver sa nièce lui donne une leçon de politique. فحاول يشرح لها كيفاش ان في السياسه، بما ان واحد اصلا القصه باش نعاودها لكم بغيف، هو ان من بعد ما مات باها ديال اونتيغون خلى الحكم مقسوم ما بين خوتا بجوج، كل عام يحكم واحد. من يحكم الاول ما بغاش يعطي الحكم للثاني، فانا الثاني تحالف مع الاعداء باش يقتل خوه، وتقود دابزو حتى كل اخ خاه وتقتلوا يعني بجوج بهم في الحرب. كريون دونك قرر ان اللي كان حاكم يدفنو ويكرمو ويجعلو بطل، واللي كان تمرد يعني بولينيس يخليه عبره لاي متمرد اخر، ويخلي اللحم ديالو مليوحه كياكلوها الحيوانات والطيور. فبالنسبه له هذه سي اون لوسون دو بوليتيك، سيكو باغي يعطي بها درس للمعارضين ديالو ان شي واحد ما يتجرأ انه ينقلب او لا يتمرد على الحكم ديالو. قال زعما هذه هي السياسه. Et lui dit que malgré sa répugnance, il a laissé pourrir le cadavre de Polynice. فمالغري انه كان كيشمئز اصلا من هذا التصرف، انه يخلي اللحم جيفه، يخلي الجسم ديالو جيفه هكا مليوح، ولكن مضطر، لان بالنسبه له خصو الناس يشموا ديك الريحه، وكل ما يشموها يتفكروا بان الخائن هذا هو العاقبه ديالو. Puis il lui raconte la vraie histoire de ses frères.
ce sont deux voyous qui ne valent rien. فواخا كيحاول كيعطي هاد لي زارغومون هي كانت بقات مصره على انها واجب ديالها انها تدفن خوها وصافي، ماشي سوقا في هاد لي لوسون دو بوليتيك. هي الهدف ديالها خوها خصو يتدفن، ما يمكنلاش تشوف خوها هكا مليوح وريحته عاطيه وتبقى ساكته. فعيستعمل لارغومون البلو فور، يعني اللي عيحاول يقنعها به، هو ان اصلا هاد جوج خوتا ما ساويين والو، انهم كانوا مشيبين والديهم وباها وهي ما عقلاش حيت كانت باقا صغيره، وانهم كانوا كيديروا على اللي في بالهم، وان حتى خوها الاخر اللي تدفن وتكرم راه حتى هو كان كيحاول ينقلب على باه، وان اصلا جوست دابا هادشي دايرو باش يمانتوني لوردغ، يعني باش يحكم الناس وباش يبقى واحد النظام في الدوله وما تلوبش كل ما اللي قاتلو عقله يمشي يتمرد ويجيب شي جيش باش يهاجم يديرها. فبحال قال لا اصلا يعني ما كيسهلش منك انك تموتي من اجل جوج الناس، موتهم حسن حياتهم بجوج بهم. ابخي بحال اقتنعت اونتيغون، فكانت صافي عاد طلع بحال البيت. هنا دخل كريون il a brossé le tableau de la vie qui attend Antigone avec son fiancé aimant. فدار خطأ أنا اللي كنعتبره فظيع في لا سين واللي ديتورنا القصة، هو أن من بعد ما كانت طالعة بدا كيوصف لها الحياة اللي كتسناها، حياة مليئة بالأفراح والمسرات مع الزوج ديالها اللي هو ولدو عيولي برانس وعيولي ملك، وأنك تسناها تربي وليداتها وتعيش واحد لا روتين. هذاك الشيء بحال في ياق أونتيغون. ودابا نشوفوا في الحلقة الجاية يعني من بعد ما فاقت شنو دارت. إلى ذلكم الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. بلا ما نوصيكم كما ديما تفاعلوا معنا، واللي باقي ما دعمناش يمشي دعمنا في منصة باتريون، راه كاينه اللين في الديسكريبسيون. وسمحوا لنا الا كنا كنتعطلوا عليكم. ما تنساوش لايك كما العاده وبارطاجيو مع اصحابكم باش يوصلهم كل جديد، وعطينا تعليق قولوا لنا كي جاكم هادشي. اللي كان اول مره يشترك ويفعل الاشعارات. ساعه سعيده، الى الملتقى.